واش باش تكون واقفين لك الشنابط انا؟ واش كاين؟ انا غير هذه اللي ما نسكتش عليها. علاه، qu'est-ce qui se passe؟ انت ما راك سامع بوالو، كاينه مراة داخل القهوه. يرحم بابا، مرة في القهوه؟ لا، وتروح فيها الزقات خلاص. مرة هذه ما تصراش عندنا في الجزائر. واش بيك؟ هذه بالك في الامريكان ولا البيرو ولا كان شي بلاصه. وين راك عايش يرحم والديك؟ المراة راهي دايرة رجل فوق رجل وانت تقول عايش في البيرو. او وين هذه؟ هنايا في القهوة عندي؟ اي نعم. شوفوا يا الخاوه، دقيو صاحبي ونعرفو ما يسواش، ومن خزره باين راح يخلطها، واذا كاشي ما دار واحد فيكم ما يدير حاجة. شوف نقول لك الصح الصح، انا من 74 حبست ال dragage، من وقت الاشتراكية كاع حبست. صح انت يا خويا زينك خلاب يا خويا. الله يسلمك. زينك هتاك يا خويا، هبني. الله يسلمك يعيشك، ضحكتني على بالك. يا خويا ذاك الضحكة يا خويا، هذا ال dentier وين درتيه؟ لا لا، هادو سناني. يرحم باباك. والله هاي هاي هاي. كيش ماك الله. آه فلا. يا خويا ذاك الاجم يا خويا عمر ما شبعت به، نقول لك الصح الصح. اخا وانتيا؟ دقيوش. اه متشرفين عمي دقيوس، متشرفين. علاش عمي وكذا؟ ما جانيش غير علاش عمي. آه. جي. اسمح لي اسمح لي، bien sûr مازالك على ديدانك، bien sûr. والله عبالك دخلت لي في قلبي en plus. اه ولا ندخل في القلب، ما عندي حاجة. اه ولا غير كيف نجي جايب حيلك. الله يبارك الله يبارك. وشنو يعني بنت لي شوية كبير عليا، يعني كبير. اه وراكي غلطه، اسمحي لي، ما تشوفيش هكذا la tête. لا. ال corps يا معينك، ال corps عمر ما خدم، روح جديد في السيلوفان. الله يبارك الله. يبارك فيك يا فلان. ça fait plaisir. ماشي يعني au fait حشمت نقولها لك مع الاول، كاين صحابك انا راهم غير يخزروا ديرونجاوني شوية. طيروا لها الراس انت وين؟ هيا خرجوا، هيا واحد ما يبقى هنا، امشي هيا dépêche هيا. الشركة اللي درت الشركة انا هنايا، ادي السيروم تاعك تربح. هيا هيا، راني عاوزتهم، هاي شتري كي عاوزتهم. مستعرف بك. رانا درك تات تات، اعطيني الجواب درك، ما تخلينيش حير. بعتي لي رسالة قولي لي وقتاش تروحي للحمام باش نشوفك. ايه. لا لا، شوف عمي دقيوس، اعطيني سمانه برك في يدي، سمانه ونرجع لك لهنا. تعرف شنو، ماذا بيا ما نشوفكش بهذا ال look. لا لا، بدل شوية، لازم تبان شوية صغير. لا لا. ايه معليش. دومونديت قهوة مازال ما جاتش. بس عند الراس تاع والديكم، هاتوا المراة قهوة، واش بيكم؟ شموتيين يا خويا. يا خويا كي شفتك انا مع الاول قلت صاي راك راح تقتلها، وفي la fin تغرمت. دقيوس دقيوس. oui فلا اسمح لي. يا حسرة راح الغالي. تغرمت يا خويا، طلعت في الشبكة يا جدك. البارح اللي كان ما رقدش يا خويا، درت nuit blanche. ايه ما كاش فينا اللي ما طاحش في الشبكة، ودوك الحل كيفاه؟ يا خويا قالت لك صبر نخمم، يا خويا خليها تخمم. واش لو قالت لي كلمة شوية قاستني جرحتني يا خويا، قالت لي البس كيما les jeunes. إيه واش فيها؟ البس كيما المساغر، normal. واش بيك جدك، هبلت ولا ما تعرفنيش ولا واش بيك؟ هبلت تلبس كيما المساغر؟ واش بيك؟ نقول لك حاجة بلا ما تزيد تدخل القهوة، c'est fini entre moi يعني. وشنو شابه يا خويا يا خويا؟ الكتاب هذاك باش عاوش كان تقرا فيه يا خويا. بي الحطايح. هبلتك هبلتك بالزين فلا. اني هبلت صح هبلت. شنو هذا؟ حبيك بلي نقصت ب 20 سنة. Je savais pas que t'étais aussi beau. لا لا، aussi beau نا aussi beau، ها ما عندي حاجة. الله يبارك. كيف لا؟ علاش تجيبي في جدهم هادو؟ كنت تلقى روحي وحدك هادو. لا لا، ما جبتهمش انايا. انت ما جب هيا خرجي لا. علاش تخرج فيهم؟ parce que نسا، وعلاش نسا؟ depuis quand ما عندهمش le droit يدخلوا القهاوي ويشربوا قهوة ويشربوا jus يقصروا؟ depuis quand؟ علاش ما تبدلش العقلية؟ Non mais on est des êtres humains، نحبوا نعيشوا حنا تاني. لا غير c'est vrai، elle a raison في اللي عندك الحق، elle a raison. بصح يا فلا، قولي لي، بصح تما ردي لي الجواب، قولي لي ايه لا لا، بيني لي البيان تما. كاش نبدا؟ شوف دودو، طقطق، دقيوس، voilà، انا وياك ما نتوالموش. ما تزعفش، اسمع دقيقه، ما نتوالموش parce que انا شغل صغيرة وانت كبير شويه، وانا نقرا، نسهر، انا نحب السهرات، على بالك نسهر الليل كامل وانا سهرانه، نحب نقرا كتابات، تلقاني حتى 5 تاع الصباح وانا فاتحة كتاب، على بالك عينيا ما نغلقهمش. متقفه يا خويا، يا خويا متقفه. انا قال على بالك انا فلان ال défaut ديالي وشنو؟ نسهر يا معينك. انا ملي دخلت فرنسا ما رقدتش اليومين هذا. على بالك من قبل وانا نخمم نشوف هاد القهوه، قلت انا ça serait bien لو كان هاد القهوة ترجع غير تاع النساء، pourquoi pas؟ ولا les couples، تما راجل ومراة، ما المشكل؟ يا عسرة، ما بقاتش رجله. هيا سمعونا، هيا اللي ما عندوش وحده يطير بالرايه. علي من راك؟ انا عليك، علي من راني. اشفى على هذه الكماره. ما نشفي على والو، هيا تربح، هيا زادم لي وحده كان كيسردوك، il a raison فلا، هيا طير هيا. انا لازم نخليك، عندي سهره عشيه. ما تريحيش فلا؟ لا، ما نقدرش، خالصه. مهبوله. Bye bye. Bye bye. À la prochaine. Allez, ciao. يا خويا زهوانية، يا خويا، يا خويا، يا خويا، قلت لي نولي القهوة ما وليتش، يا خويا، يا خويا، يا فلا، دبدبتيني يا خويا، يا خويا. يا دقيوس، اصبر شويه، نعرفك انسان صبار، كونك راجل. ما بقاتش رجلة يا خويا، يا خويا، شوف لي حل يا خويا بقيوس. شوف خويا دقيوس، هذه شتا في فيلم هندي، واحد عجبته وحده وما قبلتش به مع الاول، دا صحابو راحوا غناو لها تحت الطاقه، ياك غدوه من داك صبحوا مزوجين. يرحم باباك، يتسمى راك تقول لي راه غني لها الطاقة وقيلا انت ما تعرفنيش مليح. قسما بالله ما تصرى هادي، انا راجل يا معينك، بنت ولا قالوا غني لها. يا فلا، يا فلا، طلع ليا، t'es où يا فلا؟ يا فلا، خرجي فلا. عمي دقيوس، واش راك دير هنا؟ وحشتك فلا وجيت نشوفك. دقدق، واش جابك لهنا؟ كيفاش جبت l'adresse تاعي déjà؟ اول l'adresse هي السهلة بعينك، انا تقبلي في l'adresse، انا نجيبها l'adresse، ما عندي حاجه. يخا ما تعيطش، ما تعيطش، جيران، واش جيت دير؟ توحشتك فلا وجيت نغني لك. غني غني. هيا واش دار جبت هذا البغول هذا يغني معايا، هيا غني وين يا بلاد الجزائر. دم دم دم. يا بلاد الجزائر. دم دم دم. يا بلاد الجزائر. دم دم دم. يا بلاد الجزائر يا اللي غليت عقلي، يا بلاد الجزائر يا اللي غليت عقلي. دم دم دم. هيا اسكت على جدنا، بديت تسخن خلاص، هيا اسكت، دور وسخن انت، شوف في المرة تاعي، دور لي هيا. لا لا، اش تعرفي؟ لا لا، قوليها بلي دوختك. Magnifique. لا لا، قوليها، لا لا، اش تعرفي برك. هبلتني، خربت لي كاع. اسمع، بصح جاب لي ربي شوية راك تبان قديم. كيف قديم؟ لازم تجيب لي وحده راعي. تغلي لك الراي، واش بيت جدك؟ هبلتي ولا jamais تصرا؟ Pas de problème، bye bye. ولا روحي فلا، روحي، وش بيك على الاستعجال؟ غني لي. إيه، نغني لك الراي، معليش. كي دايرة حياتي بلا ما تمشي. جبت واس راسي، جبت واس راسي، جبت واس راسي، جبت واس راسي، جبت واس راسي. هيا c'est bon، بديتو تشغلوا خلاص، هيا حبست تمنا مايكل. لا لا، اش تعرفي هاد الخضرة كانا؟ لا لا، نستعرف نستعرف. عمي دقيوس، لازم تسلها شكون جاي. يا فلا. Bye bye. مازال الحال فلا، فلا، انا فاهم باش تاع الطاكسي، هاي دورو جاك تالي. هاي يا فلا، يا فلا، خرجي يا فلا، يا فلا، عندك شهر ما بنتيش يا فلا، يا فلا، خليني نشوفك فلا، وين كنتي هاد الشهر يا فلا؟ السي محمد، فلا رحلت من هاتيك، خرج روح علينا خير ما يخرج ليك. دقيوس، البركة فيك. او يكذب، على بالي بلي راه هنا وراه متخبيه يا فلا. خرج ليك المرمدك ها. يا فلا. يا عظم الله اجرك. ايش قلت عليا وعلى ما تخالي ولا؟ يا فلا، يا فلا، رواحي يا فلا، يا فلا، يا خويا، يا خويا، ضاع شبابي يا خويا، يا خويا، فلا هبلتني يا خويا، يا خويا. يا دقيوس، شحال علينا القهوه؟ نكتب لها القهوة على اسمها يا خويا، يا خويا. يا دقيوس، فتح، المشتري راه من برا. ما على بالي بحتى واحد يا خويا، يا خويا هبلتيني يا فلا، يا خويا يا خويا. هادي غير طفله دارت فيك هكذا. هذه قمرة يا خويا، يا خويا، مثقفة يا خويا، يا خويا، زوانية يا خويا، يا خويا، عندها قط خضر يا خويا، يا خويا. يا فلا ولي لي يا خويا، يا خويا، دقيش الي لي فوتي يا خويا، يا خويا، يا فلا تبسطني يا خويا.